ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم درت هذا الفيديو للناس اللي باغيين يكملوا الدراسة ديالهم في فرنسا وباغيين يدفعوا عن طريق الكومبوس. أول حاجة قبل ما تكون باغي تدفع خاص يكون عندك واحد ديبلوم د لا لونغ فرونسيز، يعني بالتساف ولا الدالف ولا الدالف على حساب لي نيفو. كاين لي نيفو بي ان بي دو، نتا غادي تمشي لانستيتيو فين كاينه في مدينتك وغادي تسول تقول لهم باغ اكزومبل انايا بغيت نكمل تما الليسونس ولا بغيت نكمل الماستر ولا بغيت الدكتوراه، هما غادي يقولوا لك النيفو اللي غادي دوزو. من بعد ما تسول غادي تجي تسجل هنايا في هذا السيت هذا ديال الكومبوس، غادي نديرو في الديسكريبسيون ديال لا فيديو. و او ميم طون غدير لي بروسيدور باش دوز نتايا الدبلوم ديالك، ابار الا كان عندك ان دبلوم الاخر غادي تجي هنايا دير اسباس كومبوس ماروك، غنقلبوا عليها ها هي. من بعد غادي تدخل لي زانفورماسيون ديالك هنايا. باغ اكزومبل غادي ندير هنايا باغ اكزومبل ندير هادي، ندخل لي دوني هنايا ديالي، الايميل ديالي غنديرها هنايا، تعاود دير الايميل ديالك هنايا، الاسم العائلي ديالك هنايا، الاسم ديالك هنايا، الجنس ديالك ماسكولين ولا فيمينان، لا دات دو نيسونس، البيي دو نيسونس الدولة فين زايد، اليو دو نيسونس المدينة، بيي دو ناسيوناليتي الدولة ديال الجنسية ديالك، تيب ديال البياس ديدونتيتي اللي باغي يدفع بها الكومبوس، واش غادي يدفع لهم بالباسبور ولا يدفع لهم بلا كارت ناسيونال. الا كانت لا كارت ناسيونال دير كارت ديدونتيتي بحال هكا، وغادي دير تاريخ الانتهاء ديال لا كارت ناسيونال ولا الباسبور ولا شنو درت، وغادي دير هنايا النيميرو ديال لا كارت ولا ديال الباسبور، وهنايا غادي دير الدوله فين تعطات لك الاخر، فين تعطى لك هذيك لا بياس. من بعد ما تعمر هاد لي دوني غادي دير كريي مون كونط. بعد ما دير كريي كونط غادي تعطيك هاد لاباج هادي كونفيرماسيون دو لا كرياسيون، غادي يكون وصلتو لك واحد ليان الايميل ديالك، غادي تمشي للايميل غادي تلقاه بحال هكا وغادي تكليكي عليه. فاش غادي تكليكي عليه غادي دير الايميل من جديد ديالك هنايا اللي سجلت به، وهنايا غادي دير المود باس ديالك. المود باس باش غادي تبقى تكونيكتا، فريزون انا ندير هكا غادي ندير المود باس هنايا. وغادير كونفيرمي لا كرياسيون دو مون كونط بحال هكا. فاش غادي تكريا غادي يقول لك خاصك تكونيكتا من جديد بحال هكا. غتجي تكتب الايميل ديالك هنايا اللي درتو، وغادير المود باس اللي درتو، وغادير كونيكسيون. من بعد ما دير هكا غادي يخرج لك هاد لاباج هادي، غادي تمشي جو سوي كونديدا، وغادير هنايا جو سيزي مون دوسي، غادي تدخل هنايا جو سيزي مي زانفورماسيون. فاش غادي دير هكا غادي تبدا تعمر هنايا بحال ما سيتياسيون بيرسونيل اللي هي الاولى نبداو بها. غادير ما سيتياسيون بيرسونيل هنايا، غادي خاصاتك اول حاجه فوتو ديدونتيتي، غادي دير بحال هكا، غادي ندير فوتو كونفيرتد. هنايا عندك لا كارت ناسيونال ديالك، خاصك تجي ضروري الجيستيفيكاسيون ديالها. من بعد الجيستيفيكاسيون غادي توطا هنايا بالجيستيفيكاسيون، غادي دير هكا وغادي تمشي لي دوني ديالك، وخاصك ديجا تكون مسكاني لا كارت ناسيونال ديالك تكون بي دي اف بحال هكا. دير هنايا باغ اكزومبل هنايا كارت ناسيونال كومبليسيت، ها هي. كاين واحد المشكل الا ما بغاش يدخل لك البي دي اف، راه كتكون لا طاي كبيره ديالو، غتمشي لجوجل ودير له كومبريسي باش تنقص منه شويه لا طاي، وغادي تقبل هنايا. من بعد غادير فيرمي هنايا غادي تولي تعمر هنايا موديفي، تعمر لادريس ديالك الادريس ديالك والمدينه فين ساكن وكلشي تولي تعمرهم هنايا، والنيميرو التليفون تعمرهم هنايا. ابخي هادي نتاع لا بورس c'est trouvé et césable entre le 15 et le 1-10. باش تعمر هنايا واش ندير، كتاخد ان بورس ولا ما كتاخدش.
من بعد فاش تعمر هادو غادي دوز لمي باركور اي مي ديبلوم. هنايا غادي تدخل، خاصك تدخل لي زاني اللي قريتهم من السانكيام اني من الليسي، من البروميير اني ديال الليسي بحال هكا. غادي دير هنايا في الراها هنايا ان ديبلوم جيسيفيكاسيون ان باركور ايكيفالون ان الي دو ليسي بحال هكا. وغادي دير اجوتي، غادي دير هنايا بحال لا دات فوقاش قريتها، بحال طرونكوم انا قريته في 2006 غادي ندير هنايا 2006. غادي دير البيي، البروفانس الجهه فين تبقى تقرا، بحال انا لوريونتال. لا فيل انايا ندير هنايا وجده باغ اكزومبل. ها هي ليطابليسمون الليسي فين كنت كتقرا. هنايا السيري يعني الشعبه اللي كنت داير، بحال انايا كنت داير ليكونومي غادي ندير هاي النيفو باك هنايا، ولكن هذا طرونك كومان خاصنا نقلبو على سيونس ايكونوميك. ها هي مويان، غادي دير لا مويان ديال العام كامل، شحال جبت فيها الدوره الاولى زائد الدوره الثانيه. من بعد دير اونريجيستري. فاش كدير اونريجيستري خاصك ضروري هنايا الجيستيفيكاسيون، ضروري ما دير الجيستيفيكاسيون ديالك بحال هكا، وغتمشي دير رولفي دو نوت. الرولفي دو نوت ديال السانكيام اني. باغ اكزومبل هنايا عندي انايا في الباك رولفي دو نوت دو باك هكا، غديرها هنايا. ومن بعد دير فيرمي، ومن بعد غادي تزيد السيزيام اني، غادي تلقى فاش تدخل رولفي دو نوت هنايا غادي تلقى هنايا كومبلي. من بعد فاش غادي دير البروميير اني في الليسي غادي تزيد البروميير اني ديال الباك والدوزيام اني ديال الباك. ومن بعد غادي تزيد مور الباك الى هادشي الى كنت نتايا قبل ما تاخذ هاد لي زيتاب اللي كديرهم قبل ما تاخذ الباك، غادي خاصك دير غير لي رولفي دو نوت ديال السانكيام اني والسيزيام اني والباك. وإلا كنت غادي تدفع انك باش تكمل ليسونس تما ولا تكمل الماستر ولا تكمل الدكتوراه ديالك، غادي تزيد هنايا دير النقاط ديال الليسي كاملين. غادي دير هنايا كل اني شنو درت فيها بالجيستيفيكاسيون ديالها. غادي دير السانكيام اني، سيزيام اني، الباك، بروميير اني في لافاك ولا في ليكول اللي كتقرا فيها، الدوزيام اني، وتا هي غادي تجيستيفيها كل عام. خاصك تجيستيفي شنو درت فيه، ضروري تكون عندك جيستيفيكاسيون هي لي رولفي دو نوت. المعلومات كاملين ديالك هنايا بحال هاد الشكل انا دخلتهم كاملين ها هما. ما تنساش الا عندك شي ستاج ديرو تما، شي خدمه ديرها تما، وتزيد الجيستيفيكاسيون ديما جيستيفيكاسيون لاتيستاسيون ديال ستاج ولا ديال لومبلوا اللي كنت دايرها. وبالنسبه لي ديبلوم بحال الباك ولا الدوك ولا الليسونس ما تنساش دير الديبلوم ديرو بالجيستيفيكاسيون. بحال هنايا ها هو عندي انا الديبلوم الليسونس داير الجيستيفيكاسيون ديالها هنايا مصور. خاصك ضروري تسكاني الدبلوم و لي رولفي دو نوت ديال الليسونس ديرهم هنايا. والدبلوم بالنسبه للباك ولا الدوك ولا الليسونس خاصهم الدبلومات القدام راه كاينين بالعربيه، الجداد ما عرفتش واش كاينين بالفرنسي حتى هما. الا ما كانوش بالفرنسي خاصك ضروري تترجمهم، تمشي عند المترجم راه كيترجمهم ب 140 درهم للدبلوم. غادي تترجمهم ومن يعطيك ديك الترجمه غادي تمشي تقاليزيها في المحكمه. من بعد ما تقاليزيها في المحكمه غادي تسكانيها لهم هنايا وديرها في الجيستيفيكاسيون. هذيك الترجمه ديال الدبلوم غادي ديرها في الجيستيفيكاسيون هنايا. هاي بحال انا دابا هاني دايرها في الليسونس ودايرها في الدوك ها هما. من بعد فاش غادي تسالي هنايا غادي تدخلهم هنايا كاملين. غادي دوز لي كومبيتونس لينغويستيك. لي كومبيتونس لينغويستيك هو بحال في الفرنسي ضروري هنايا شنو عندك الدبلوم اللي عندك. باغ اكزومبل انا عندي الدالف هو غادي ندير انايا الدالف وغادي ندير اجوتي. فاش غادي تكون هنايا اجوتي بحال انايا خديتو في لو موا 2 01 لو موا 2 2016 نوت 66 lieu d'examen دوزتو في وجدة. unité obtenue يعني شنو دوزتو، واش البي 1 ولا البي 2 ولا الا 1 ولا 2. انا دوزت البي 2. ومن بعد دير هكا اونريجيستري. فاش غادي تكون اونريجيستري غير هنايا شنو خاصك هنايا بحال هنايا نديرو موديفي. خاصك تدخل لي نوت اللي جبتهم، غادي يكونوا عندك يكونوا عاطينهم لك في الدبلوم، غادي يكونوا مكتوبين في الدبلوم ديالك شحال جبت في كل وحده من هادو. من
من بعد ضروري جيستيفيكاسيون، خاصك تسكاني الدبلوم ديالك، تسكانيه ودير لهم هنا جيستيفيكاسيون تدخلو. بحال انايا راه عندي هنايا غادي ندير ديلف، ها هو ندير بحال هكا، صافي. فاش كيتقبل هنايا كنديرو هكا فيرمي. من بعد هادشي مو سيتوياسيون بيرسونيل مي باركور مي ديبلوم. خاصك عاوتاني هنايا حاجه اخرى نسيتها في مي باركور مي ديبلوم، خاصك ضروري السيفي، دير ان سيفي ديالك هنايا. نمشي نديرو بحال هكا، ها هو عندي ان سيفي كومبريسد، ديرو هنايا. ها هو دير السيفي ديالك باغ اكزومبل هكا، كونسيلتي، ها هو غادي يعطيك السيفي ديالك. ها هو السيفي بحال هكا، صافي. من بعد فاش تسالي غادي دير الروتور بحال هكا. دابا هذا عمرنا فاش تسجلوا هنايا لي زانفورماسيون ديالكم. غادي تاخد هاد الكود هذا، غادي يكون عندك كل واحد الكود ديالو. غادي تاخد هاد الكود هذا وغادي تمشي للكريدي دي ماروك، ولا انا خلصت في الكريدي دي ماروك، انا على عقل خلصت في الكريدي دي ماروك. غادي تمشي تخلص في الكريدي دي ماروك، تخلص لي فري دوسي دو كومبوس. غير قول لهم راه بغيت نخلص الكومبوس، الفري دوسي دو كومبوس. غادي يقول لك عطينا السميه ديالك ولا كارت ناسيونال، وغادي يقول لك عطينا هاد الكود هذا، هاد الكود ضروري هذا. من بعد فاش غادي نعمرو هنايا لي دوني ديالنا في هاد جو سيزي مي زانفورماسيون بيرسونيل، غادي دوز واحد المده وغادي تلقى هنايا واش فاليدي بار ليسباس كومبوس فرانس ولا ماشي فاليدي. الا كان ان كومبلي بحال هادي ناقص دي زانفورماسيون غادي يديروا لك ان كومبلي، يعني بحال هنايا نتاع لا بورس راه ناقصتني. غادي هنايا دابا الوقيته باش نبوستيليو في لي زونيفرسيتي. عندك هادي شحال كان الشوا، دابا ولاو غير 7 شوا. غادي نجيو هنايا نديرو جو رومبلي مون بانيي دو فورماسيون، وهنايا غادي نجيو هنايا ونديرو اجوتي اون فورماسيون. يعني بحال نتايا شنو باغي تقرا. بحال باغ اكزومبل نديرو هنايا غادي ندير هاد العام غادي ندير بروميير اني دو ليسونس او سان دون يونيفرسيتي. غادي نديرو بحال هنايا نختارو الشعبة اللي نتا دايرها. باغ اكزومبل انا داير دابا كنقرا سيونس تيوري، سيونس لا سيونس ديديكاسيون، شيمي، كومونيكاسيون، جيني سيفيل، ايكونومي. باغ اكزومبل انايا كنقرا ليكونومي اي جيستيون، غادي نديرها هنايا. غدير لا ريجيون اللي باغيها نتايا، فين باغي تقرا هاد الدبلوم ديالك. واش بحال هنايا في بريطاني كال دو فيل غادي تختار لا فيل بحال هنايا. تيريتوار دو انديفيرون بحال هكا. ديبارتمون هما عندك هنايا لي ديبارتمون، غتختار باغ اكزومبل شي ديبارتمون ولا دير انديفيرون بحال هكا. يعني اللي كان لا فيل غتختار هنايا باغ اكزومبل غادي ندير باري ولا ندير باري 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 ها هي، وندير ريشيرشي. غادي هنايا فاش دير ريشيرشي غادي يعطيك هنايا لي زونيفرسيتي اللي كاينين. باغ اكزومبل هنايا شنو غادي بحال باغ اكزومبل غادي يعطيك الا راك باغي تكمل هنايا جيستيون ايكونومي ابليكي دي باري دوفان بروميير اني. باغ اكزومبل بغيت نقرا هنايا في هذا غندير سيليكسيوني بحال هكا. الا كانت اوفير، الا كان اوفير هاد لا برونش هادي الا كانت اوفيرت غادي تلقى هنايا اوفيرت، ولا غادي تلقى بحال الا كانت تبلعات هذا تلقى فورماسيون فيرمي بار ليطابليسمون. غادي نشوف هنايا حاجه اخرى باغ اكزومبل هنايا غادي ندير ليسونس ايكونومي جيستيون بروميير اني، نشوفو هادي واش باقيه. باغ اكزومبل هادي باقيه،
الا كانت الاخر باقيه غادي دير اجوتي لا فورماسيون سيليكسيوني ا مون باني. on pouvait pas modifier. دابا ما عندناش الحق نموديفيو حتى اوبخي حتى لواحد حتى مور. vous ne pouvez pas modifier votre panier avant le 15/11/2017. ما عرفتش كاين شي مشكل بحال دابا فاش درنا هنايا اجوتي او فورماسيون قال لك vous ne pouvez pas modifier، يعني مازال ما تحللش. تيتحلو دابا راه ما كاينينش لي زانسكريبسيون في لي زونيفرسيتي، تيتحلو فاش غادي تحلو غادي تاجوتا في لو باني ديالك. من غادي تلقاها بحال هنايا في غادي نرجع هنايا سوي كونديدا، غادي تلقى هنايا جو رومبلي مون فورماسيون، غادي تلقاها هنايا. فاش تلقاها خاصك ضروري تصيفط لهم، تصيفط لديك لونيفرسيتي اون ليتر دو موتيفاسيون، وغادي يكونوا عندك هنايا لي شوا، عندك 7 شوا. من بعد فاش تختار دوك لي فورماسيون اللي انت باغي تكمل فيهم قرايتك، غادي تجي هذه اخر حاجه ديرها، يعني تكون متاكد بانه ما كاين حتى شي ايرور عندك هنايا، وما كاين حتى شي غلط هنايا، وما كاين حتى شي غلط في لي فورماسيون هنايا اللي باغي تكمل فيهم قرايتك. غادي تجي هنايا ودير جو سومي مون دوسيي او كومبوس، وغادي دير هنايا جي بيان غولي مون دوسيي سيرتيفيت كوشيها، وغادي دير هنايا تكليكي على هادي. فاش تكون ساليتهم من بعد غادي تصيفط هادي الاخر، تصيفط اللي كيقولوا له الكومبوس. من بعد فاش غادي يفيريفيو دوك لي شوا ديالك ويفيريفيو الدوسي ديالك، غادي يقولوا لك خاصك تاخذ ان رونديفو باش دوز ان اونتروتيان، في الاخر دوز ان اونتروتيان كومبوس. غادي تمشيو غادي دوزو لك ان اونتروتيان اورال. هنا غادي يكون عندك واحد ليفيل، غادي يعطيوكم هي ما عرفتش واش هذه هي، غادي يكون عندك ان بلانينغ، هذه هي غادي يكون عندك ان بلانينغ، وغادي تختار وليفيل. كاين ليفيل هنايا الاخر وغادي تختار. ما عندك هنايا ليفيل بحال كاين كازا، فاس، مراكش، رابا، وغادي تختار ليفيل. وها ما عندك غادي يكون عندك هنايا وتشوف اللي خاوي وتختارها، لوغير اللي خاوي وتختارو. فاش تختارو غادي يكون عندك انت تكون اختاريت داك النهار، وغادي تمشي لديك الكومبيس اللي كاينه وغادي دوز لونتروتيان ديالك. ومن بعد غادي تبقى تستنى لي زونيفرسيتي يردوا عليك. فاش يردوا عليك غادي تجي هنايا، غادي تلقاهم ردوا عليك. غادي تلقى هنايا في هادي ان ميساج هنايا، غادي تلقى جو سوي اكسبتي. من بعد فاش غادي تلقى جو سوي اكسبتي غادي تختار هنايا دير ليشونج، يعني فين كنت تقرا وكذا، وغادي تكمل هادي تعمرهم. ومن بعد راه كاينين واحد الوثائق خاصك تجمعهم. فاش تاكسبتا كاينين واحد الوثائق تجمعهم، ها هما راني دايرهم هنايا نتاع الكارون داكشي، غادي تلقاهم هنايا. غادي نديرهم مع هاد البلوك نوت، غادي نديرو حتى هو في الديسكريبسيون ديال الفيديو باش اللي تقبل وسهل عليه الله. داكشي اللي بغينا كلشي. غادي يجمع هاد لي بياس اللي كاينين هنايا بحال هاد باغ اكزومبل. سي فوتر غالون ايت ان كوميرسون، ها شنو لي بياس اللي خاصك تجيب. سي فوتر غالون اي ريتريتي، ها لي بياس اللي خاصك تجمعهم. ايتو والله يسهل على الجميع. هذه لا فان دو لا فيديو. بون شونس اتو وميرسي.